انا فقير واحس بالفقراء، كنت طباخ بالمطاعم، والله وفقني وفتحنا مشوار دايت، والحلم صار حقيقة. مشوار دايت يقدم لكم هاي الاطباق. عندك كفته لحم يجي وياها التمن والسلطات واللحم ب 6000 دينار، الريزو light، الدجاج ال crispy المقرمش المشوي ويا التمن ب 6000 دينار، نص دجاجه على التمن ب 8000 دينار. عندك البرجر ال light يجي بهالطريقة هذه، اللحم، صمون البطاطا والسندويش ب 4000 دينار. طبق الدجاج بالليمون، تمن، صدر دجاج والسلطات، كل هذا ب 5000 دينار. وعندنا عروض، تقدر تختار الوجبتين اللحم وياها الريزو ب 12000. وبنفس الوقت حسوني شاب مثابر، حب يكون نفسه ويفتح مشروعه الخاص به، وفتح مطعمه البسيط. احكي للمتابعين مكانك وين بالضبط؟ مكاني حي اور 600، ركن شارع ابو عبير، مقابل جيملاند. وبنفس الوقت كل الوجبات اللي راح تلقوها يمه عنده عروض عليها، وموجود عنده توصيل داخل حي اور وكل مناطق بغداد، وبنفس الوقت الاكلات مالته راح تكون كلها diet. وهذا رقم التوصيل.